فيديو موجه لتلاميذ سنة ثالثة ابتدائي على قناة ويك اب التعليمية، ومع دروس الفصل الثالث والأخير مال وفميل. الذكر الحيوان الذكر والحيوان الأنثى أو المؤنث لو لابان الأرنب، لا لابين الأرنبة. لو كانار البط الذكر، لا كان البطة. لو توغو الثور، ولا فاج البقرة. لو بوك ذكر الماعز، ولا شيفر العنزة. لان الحمار أعزكم الله، ولا ناس الحمار أو البغل أعزكم الله.